باش نبدا باش نصايب هاد لاطاس، غادي ندير 6 غرز حشو. هاد الحلقة ندير الحلقة السحرية، ندير 6 غرز الحشو، 3 4 5 6. من بعد كما العادة غادي نسد بمنزلقة ولا لا ماي كولي. اذا هنا غادي ندير الماركور ديالي باش ما نتوترش. غنبقى غادي ندير تزايد، اذا غادي ندير 2 غرز حشو. غادي نبقى حتى كنسالي الصف. من بعد انا ساليت الصف الثاني، غادي سديته بالماركور باش ما يتلفش ليا، وغادي ندير غرزة حشو تزايد، 2 غرز ديال الحشو في غرزة واحدة. غرزة حشو، 2 ديال الغرز الحشو في الغرزة الموالية، 2 هنا لهذا غرزة حشو، هنا اللي موراها هنا 2 غرز حشو متتالية. غنبقى بحال هكا حتى نسالي الصف الثالث. ساليت الصف الثالث سديتو منزلقة. اذا هنا غادي ندير الماركور ديالي، سديت بالمنزلقة، غندير غرزة حشو وغندير تزايد، غندير غرزة منفردة غرزة منفردة و2 غرز بحال هكا، غرزة منفردة غرزة منفردة، 2 غرز في نفس الغرزة. غادي نعاودها هنا، غرزة منفردة غرزة حشو منفردة غرزة حشو منفردة، وهنا 2 ديال الغرز في غرزة واحدة. غنبقى بحال هكا حتى نسالي الصف الثالث. الصف الرابع غندير تزايد، غندير غرزة منفردة غرزة منفردة غرزة منفردة و2 غرز في نفس الغرزة. الصف الرابع غادي ندير 4 الغرز المنفردين، غرزة منفردة غرزة منفردة غرزة منفردة غرزة منفردة و2 غرز في الغرزة التالية. غنبقى حتى ندير 7 الغرز منفردة، ومن بعد غندير 2 غرز في غرزة واحدة، وغنسالي ديك الساعة القاعدة ديال الكأس. من بعد نتلاقاو باش نوريكم كيفاش غادي نطلعوا هذيك لاطاس. اذا ملي كملت الدائره ديالي، يعني القاع ديال الكاس هكا، دونك غادي ندير غرزه هنا صافي سديت. دابا هنا من ساليت الدائره ديالي، غادي ندير سلسله، وغادي ندير هنا غرزه الحشو، ولكن ماشي غادي نديرها هنا، لا غادي نديرها هنا بحال هكا. غادي نكمل الصف ونوريكم. اذا انا ساليت الصف الاولاني، غادي نعلمو هنا. دابا شنو غادي ندير من بعد؟ غندير سلسله ارتفاع كالعاده، وغادي نكمل عادي غرزه حشو في كل غرزه. شحال غنديرها؟ غندير تقريبا 14 سطر. نبقى بحال هكا تيجي واحد الطول ديال لاطاس اللي غادي ندير تقريبا 14 سطر، ونتلاقاو باش نوريكم كيفاش غادي نديروا الصفوف الاخرين. بعد ما ساليت هاد 14 صف، غادي نسد هاد الصف هذا، وغادي نمشي هنا. ما غاديش ندير هنا منزلق غرزه الحشو، غادي نمشي هنا لتحت، غادي نقص 2 سطوره، وعاد غادي ندير غرزه الحشو، زعما ديك لاطاس الحافه ديال لاطاس هنا، كذلك هنا، كذلك هنا. غنبقى بحال هكا حتى نسالي الصف ديالي. هنا صافي ملي كملت الصف، غادي نجي لهاد السلسله الاولى، وغادي ندير منزلقه. صافي دابا ساليت
غادي نسد بحال هكا. ودابا ساليت لاطاس. دابا غنمشي ندير الايد ديال هذيك لاطاس ولا المونج ديالها ملي كتشد لاطاس، حتى من بعد ان شاء الله غادي نطفو هاد لاطاس. هاد الخيوطه غادي نقادوهم. باش غادي ندير هاد لاطاس غادي ندير 6 ديال الغرز ندير حلقه العجيبه وندير فيها، ما نديرش 6 غتجيني الايد شويه كبيره، دونك ندير غير 5 جوج 3 4 و5. غادي نسد هاد المنزلقه، غنسد هذه نزيرها مزيان. اذا صافي 6 سديتها بمنزلقه، غندير سلسله. اللي مطلوب انه شنو ندير، غادي ندير غرزه حشو في كل غرزه فقط، وغيجيني بحال واحد الحاجه اسطوانيه هي اللي هي اللي غتكون المونج لهاديك لاطاس اللي غادي نصيب. بحال هكا كل هذا ما غندير لا تزايد لا والو، غنبقى بحال هكا غادا. غنبقى غادا بشكل اسطواني، نقدر نسدو ونقدر نبقى غادا بشكل اسطواني بلا ما ندير لو ماركور، باش من بعد يجيني واحد ديجا دابا شفتو لا فورم ديالو كي ولات، باش من بعد تجيني نشوف على حساب شحال من صف اللي غادي يقبط ليا يجي كومونش لاطاس ديالي. كي نوصل لواحد الطول ناخذ واحد الكروشي اخر، هذا نخليه لي خدامه به، وناخذ القطن ولا هذيك لاواط كيكون عند الناس اللي كيديروا طابيسري ولا فشي مخطط ديما. دونك كناخذ هكا وكنبقى ندخل القطن بحال هكا. ما خصنيش نخلي الصف يطول بزاف باش كومسا ندخل فاسيلمون. هذا حسن هذا الكروشي. دونك فوالا بحال هكا بقى غادا وكنعمر ديجا شتو الشكل ديالو كيفاش كيجي. دونك غنبقى بحال هكا حتى نشوف القياس ديال لاطاس ديالي. دونك عمرت هاد لاطاس درت لها الغومبواج، وهذا تقريبا درت 14 صف 14 غون. دونك صافي غادي جاني انا مزيان. دونك من هنا بو اسي المونش جاني مزيان. دونك شنو غادي ندير دابا، غادي نسدو دائما كنسد بمنزلقه هنا، غادي نسد منزلقه وغادي نقطع هذا الخيط هذا، نخلي اون بون كونتيتي باش نلصق لاطاس. دونك غادي ناخذ الخيط، غادي ناخذ البرة ديالي غادي نركب فيها الخيط. صافي وغادي نسد هاد ما نخليش هاد الفراغ هنا باش ما يخرجش ليا القطن. دونك دابا غادي ندير غنحتاج اللون الابيض باش ندير زعما هادي لاطاس، غندير الحليب بحال لولي، وهنا فين غندير لي زيكوي ديالي ولا الابر ديالي. من بعد غادي نحتاج الخيط الكحل باش ندير لي زيو، وغادي نحتاج هاد الغوزه مزيان باش ندير الفوشيا باش ندير الحنيكات. دونك هنا غادي نبدا بهذا الخيط هذا لو بلون، غادي نخدم به مدوبل كيما الخيط الغوز. دونك غادي ندير حلقه دائريه ولا سيركل ماجيك، وغادي نخرج هنا وندير غرزه الحشو، وغادي ندير 6 الغرز ديال الحشو. 5 1 2 3 1 2 3 6.
دابا عندي 6 ديال الغرز، اذا غادي نمشي لهنا وغادي ندير هنا وغادي ندير منزلقه وندير سلسله البدايه وندير الماركور ديالي باش ما نتلفش. دابا هنا غنمشي، يعني شنو الغرض ديالي هنا، غنبقى غادا بتزايد باش حتى نكمل هاد القطر ديال هاد الدائره اللي عندي. من بعد دونك غادي نشد هنا من بعد غادي ندير تزايد. دونك غنجي هنا غادي ندير جوج ديال الغرز ديال الحشو، جوج هنا غنبقى غادا بحال هكا حتى نسالي هاد الصف. اذا ساليت هاد الصف الثاني غادي ندير المنزلقه غرزه سلسله ونحيد لو ماركور ديالي ندير هنا. دابا شنو غندير من بعد، غنبقى غاديه بالتزايد. يعني شنو هو التزايد، غندير دابا درت جوج، دابا المره الجايه غندير غرزه منفرده وجوج ديال الحشو في غرزه وحده، اللي موراها جوج غرز منفردين وندير غرزه حشو مزدوجه في نفس الغرزه حتى نبقى كل مره نعبر حتى نشوف هذاك المحيط ديال الكأس ديالي. اذا هنا صافي انا درت تقريبا 7 ديال الصفوف ديال التزايد. دونك هنا هذا الخيط هذا غادي نخبيه هنا، غادي نخبيه هنا غادي ناخذ واحد الخيط لو غوز باش نلصقو هنا، ولكن قبل غادي نفيريفي مزيان واش هادي بحال هكا. خص نورمالمون هذيك اللي ديك الغرزه الحشو اللي درناها هذوك الكبار ما كنقيسوهمش، غادي نخيطو تحت منهم. هنا فين خصها تقاس. باش نخيطهم خصني نخيط الغوص باش ما يبانش. اذا غندير الخيط هنا غادي نعقدو مع هادي غندير الخيط في البره ديالي باش غندير الخيط في البره ديالي باش نخيط هاد ليكستريميتي. اذا هنا غادي درت الخيط ديالي هنا الغوز لصقته مع البيض درتهم بحال هكا. ودابا شنو غادي ندير الخيط هنا غادي نلصقو هنا، غادي ناخذ الخيط هذا هاد لو بغا هذا ما نلصقوش هنا، غنلصقو لتحت هذوك الغرزات الحشو اللي درتهم كبار طوال ما غاديش نقص تحت منهم. غندير بحال هكا عاوتاني نقيس هنا وغادي نمشي هنا لتحت تحت من هذاك باش فوالا هنا غنبقى بحال هكا حتى نكمل هاد الصف كامل. هاي دابا قديتها هادي بحال ديك الرغوه ديال الحليب ولا الحليب هنا. دونك صافي درت هنا بوغ لي زيو العينين غادي ندير حلقه دائريه غادي ندير فيها 6 الغرز ديال الحشو، 1 2 3 4 6. اذا ملي درت 6 صافي سديت هاد الغرزه منزلقه ونقطع الخيط ديالي غادي نخرج الخيط
غادي ندير وحده بحال هادي باش نجي نلصقها هنا في لاطاس هكا في الجناب ديالها. من بعد غادي نقي هاد الخيط، يعني غادي ندير تنظيف ونشد بحال هكا. وغادي نوجد عندي دابا جوج عوينات هنا باش نلصقهم في هاد لاطاس. دابا عندي كاع العناصر اللي باش نصايب لاطاس ديالي. هاد الخيط تا هو خصني ندير ليه تنظيف نخبيه. دونك عندي العينين، عندي لي بوميت ولا هذاك الخدود، وعندي المونش بالايد ديالو. غادي نمونطيهم ومن بعد نتلاقاو باش نشوفوا كيفاش غادي نديروا الرموش. اذا دابا لصقت هادوك لي بتيت بوميت، هاد الخدود والعينين حتى هما. تقدروا ديروا لاكول سبيسيال ولا انا خدمت بلاكول دو سيليكون. من بعد دابا غادي نوريكم غير كيفاش نطرزوا العينات. شوفوا نتوما كيفاش نتوما بغيتو تطرزوهم. انا درت هنا غير 3 شفيرات. دونك غادي ندير هنا، ماشي معليش هنا ندخل هنا، خص نزيد فينيسيون ديال لاكول هنا، معليش واخا ندخل من هنا حيت الكحل مع الكحل ما غاديش يبان. دونك غادي ندير من بعد غنحيد هاد الخيط. غادي نلوي الخيط بحال هكا. درت الخيط طويل حيت او ميم طون غادي نطرز حتى الفم. دونك غادي نرجعو هنا. صافي غادي نبقى 3 شفيرات. بغيت نقول لكم على ود لابوش، انا طراسيت انا بان كرايون الخيط. غادي نسالي من 3 شفيرات غنخرجو من هنا وغنتبعد لو تري باش ندير لو سوغير. بون فوالا سي تيرميني. درت ليه لابوش دي زيو. تقدر ديروا احسن الرموش لي بوميد. دونك اي وحده بدات في الكروشي من الاحسن تصايب لها هاد لاطاس باش تلقى فين دير لي زيغوي ديالها ما يضيعوش. بحال هكا هاد لي زيغوي ديال لا فينيسيون هادو ميتاليك بحال هكا. نقدروا كاع هاد لي بور هادو نحطو فيهم مثلا هادوك لي ماركور باش هما ما يتجلوش لينا. اي بون فوالا.